Hi يا حلوين، كيفكن؟ يا رب كلكم تكونوا بخير. اشتقت لكم كثير، لي زمان ما صورت لكم سنابات حلوة. I missed you so much. أول شي أنا كثير كثير مبسوطة بالأصداء الأكثر من رائعة لغنية روقان. الحمد لله امبارح وصلنا على اليوتيوب ل more than 1 million، واليوم الخبر الأحلى والأحلى إنه غنية روقان صارت ضمن top 10 Middle East. مبسوطة كتير وشكرا لمحبتكم، ومبسوطة انه طاقة البهجة الموجودة بهاي الغنية وصلت لقلوبكم الحلوة. ورح احاول اعمل جهدي انه اتواصل معكم اكثر على السناب شات، لانه حاسة حالي اصلا انا مقصرة بحقكم.